اعزائي المتابعين، اني بالنسبة لي المشي okay يعتبر مثل مستشفى كاملة لكل مريض. اصلا اسوأ شيء للمجال الطبي هو المشي. ليش؟ لانه اذا واحد يمشي راح اموره تكون جيده، صحته تكون جيده، السكري مالته يكون منتظم، ضغطه يكون منتظم، كل اشياء حياته تكون منتظمة. فهسه تعليقا على حكيك، قلت اني كنت امشي 6 كيلومترات وبعدين همي انا صار عندي فتح صدر وسويت عملية. انا دا اقول لك لو انت ما تمشي كان انت ميت. اسم الله الرحمن. دا تفتهم شنو؟ أفتهم. فالقصد المشي حماك وما خلاك تموت. فنصيحة الكل انه يعني استمر. المشي طبعا تمشي، طبعا تستمر. من اهم الامور بحياة كل انسان هو المشي. مشكلتنا احنا العامة بكل العالم ان الركود وعد استخدام الايبادات والموبايلات. الناس كانت تطلع برا تلعب، هسه حتى الاطفال ما يصير عندهم رياضة. لا. فهاي النقطة كلش مهمة. كلهم بعدهم بالبيت.